Good evening, everybody. Today, inshallah, or tonight, this evening, we're going to explain a new lesson on grammar. It's how to give advice. How to give advice in English. We have some ways to give advice in English. Number one, عندنا بعض الطرق نعطي بها نصائح باللغة الإنجليزية اللي هي you should plus infinitive والنفي بتاعها you shouldn't plus infinitive. يبقى أول طريقة في إعطاء النصيحة باللغة الإنجليزية إن إحنا بنستعمل you should اللي معناه ينبغي أن وبنجيب بعدها فعل في المصدر، والنفي بتاعها you shouldn't اللي هي لا ينبغي أن وبرضه بنجيب بعدها infinitive يعني فعل في المصدر. You should مثال example you should work hard ينبغي أن تعمل بجد. You shouldn't waste your time ينبغي ألا تضيع وقتك. طبعا حضراتكم عارفين إن الدرس ده خاص بالصف الثالث الإعدادي في منهج الصف الثالث الإعدادي الترم الأول. السؤال ده بيجي في الامتحان طبعا في الأوبشنز في التشايس multiple choice في الاختياري، أو ممكن يجي لي في السؤال الثالث اللي هو rewrite the following sentences using the words in brackets to give the same meaning. يعني أعد كتابة الجملة باستخدام الكلمة التي بين الأقواس لتعطي نفس المعنى. فلما يجيب لي جملة زي مثلا you should work hard ويقول لي استعمل if، فأنا المفروض أكون حافظ الاستراكشر بتاع كلمة if اللي هو بيقول if I were you I would، لو كنت مكانك كنت أعمل كذا. فطبعا بنشتري الاستراكشر القديم اللي هو you should وأحط الاستراكشر الجديد من غير ما أكتب حاجة من الاستراكشر القديم. فبقول if I were you I would، ده الاستراكشر اللي أنا المفروض هكتب له الجملة الجديدة، وطبعا هاخد من الاستراكشر القديم او من الجمله القديمه الفعل في المصدر اللي هو work واكمل جملتي من عند المصدر لغايه الاخر. يبقى الجمله الجديده بتقول if I were you I would work hard، دي الجمله الاستراكشر بتاع if. لو استخدمنا if اللي هي if second conditional اللي هي if الحاله الثانيه في النفي in the negative هنقول if I were you I wouldn't، لو كنت مكانك ما كنتش اعمل كذا. فالجمله بتاعت you shouldn't waste your time لو هستعملها ب if هقول if، طبعا هشتغل الاستراكشر القديم اللي هو you shouldn't وهحط الاستراكشر بتاع if I were you I wouldn't، وهاخد برضو الفعل في المصدر اللي هو waste وهكمل الجمله بتاعتي. طبعا your هتبقى my هنا if I were you I wouldn't waste my time، لو كنت مكانك ما كنتش اضيع وقتي. يبقى احنا كده خدنا الاستراكشر بتاع you should، الاستراكشر بتاع if I were you اللي في الحالة الثانية. الاستراكشر الثالث اللي هو I advise you. I advise you to plus infinitive، أنصحك أن زائد الفعل في المصدر. فالطريقة بتاعت I advise أو الطريقة بتاعت the verb advise لازم نكون حافظين برضو الاستراكشر بتاعها اللي هي بتقول I advise you to زائد الفعل في المصدر. I advise you مثلا to sleep early، أنصحك أن تنام مبكرا. I advise you to sleep early. طبعا لو هنستعمل الستراكشر بتاع advise في النفي إذا negative هنقول I advise you not to cross the road carelessly، أنصحك ألا تعبر الشارع بإهمال أو بعدم اكتراث. I advise you not to، كل اللي أنا زودته على الإثبات كلمة not في النفي. يبقى structure number 3 I advise you to infinitive، I advise you not to infinitive يعني فعل في المصدر. number 4 الطريقة الرابعة في إعطاء النصيحة اللي هي you had better plus infinitive زائد الفعل في المصدر. الطريقة دي اسمها you had better. طبعا had اختصارها هنا apostrophe d، يعني انت ممكن تكتبها كده you'd better، بس انا مش عايزك تتلخبط بين الapostrophe d اللي بيجي بعدها better اللي هي اصلها had وبين الapostrophe d اللي في f الحالة الثانية اللي هي اختصار لwould. يبقى لو لقينا apostrophe d في جملة if يبقى دي اختصار لwould. لو لقينا apostrophe d جاي بعدها better يبقى دي اختصار لهاد. يبقى الapostrophe d اختصار يا إما
لwould مع اف، لا اما لهاد اللي بيجي بعدها كلمة better. You had better معناها من الأفضل أن. بيجي بعدها الفعل في المصدر، وطبعا لما نختصرها قلنا you'd better work hard. من الأفضل أن تعمل بجد. لو هنفي الاستراكشر ده هقول you'd، أو اكتبها had لو عايزها كاملة، you'd better أو you had better not، وهنجيب الفعل في المصدر. You'd better not play in the street. من الأفضل أن لا تلعب في الشارع. يبقى number 4 structure number 4 you had better اللي يختصرها you'd better في الإثبات، و you had better not اللي يختصرها you'd better not في النفي، والاثنين بيجي بعدهم الفعل في المصدر. آخر حاجة هنتكلم عليها النهارده كأسلوب من أساليب النصيحة number 5 اللي هي أنا بسميها it's وأخواتها. it's وأخواتها يعني الطرق اللي بتبدأ بالكلمة دي. it's it's مثلا important، هفتح قوسين كده عشان أحط الصفات اللي بتيجي بعد it's. it's important من المهم. it's necessary من الضروري. it's advisable من المستحسن. it's advisable. طبعا واضح ان الصفة advisable جاية من الفعل advise. advise A-D-V-I-S-E ده فعل معناه ينصح، انما advisable بالصفة adjective معناها من المستحسن، تيجي بعد كلمة it's. فممكن تقول it's important من المهم، it's necessary من الضروري، it's advisable من المستحسن. وطبعا كل الصفات دي بنجيب بعدها to لازم ثم فعل في المصدر. It's important to help the poor من المهم أن تساعد الفقراء. It's necessary to help the poor. It's advisable to help the poor. ديتي it's وأخواتها. it's بيجي بعدها صفة ثم بعد ذلك to وفعل في المصدر. لو عايزين ننفي هذا الأسلوب الأخير هنحط not قبل to. يبقى it's important not to مصدر، it's important it's necessary not to مصدر، it's advisable not to مصدر. احنا النهارده كنا بنتكلم عن طرق إعطاء النصيحة باللغة الإنجليزية. ده درس من دروس الجرامر بتاع سنة ثالثة إعدادي. أتمنى نكون استفدنا ولو استفادة بسيطة. ما تنسوش تعملوا اشتراك على صفحتي وتضغطوا الزر الجرس، واتمنى لكم التوفيق، وانتظروا ان شاء الله فيديوهات جايه كتيره جدا، وان شاء الله نتمنى الاستمتاع والاستفاده للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.